السلام عليكم. اليوم إن شاء الله أشارك معكم عملية إصلاح هاد لاليمونطاسيون ديكوباج اللي هي ديال 12 فولت 41 أمبير. غادي نفتحوها ونعرفو أشنو المشكل اللي فيها. من خلال عملية الفتح والنظر بالعين المجردة يظهر أنها تعرضت لرطوبة كثيفة ميديتي، لأن يظهر عليها الصدأ على المركبات الإلكترونية. كما نلاحظ ريزيستونس منقطع، إذا غادي يكونوا مجموعة ديال المركبات الإلكترونية منقطعة، وما يمكنش لينا نجزمو بأن الرطوبة هي السبب. إذا لنستكمل عملية الفتح. إذا بعد عملية فتح البطاقة، إذا بالعين المجردة تيبان لنا بأن المسارات لازالت جيدة، ولكن الصدأ يعلو العديد من المركبات الإلكترونية الموجودة، مثل هاد لي ريزيستونس هادو اللي هنايا. إذا يجب تغيير هاد لي ريزيستونس هادو قبل ما نقومو بأي عملية. إذا غنحاولو نتأكدو من القيم ديال هاد المقاومات. إذا تناخدو ورقة وتنسجلو كل ريزيستونس عندو واحد روبير ديالو في الشاسي. بحال هنا عندنا الار 23 فيها المارون نوار روج. إذا المارون 1 نوار هو 0 هي 10 فوا على بيسونس. إذا عندنا 10 فوا 10 أس 2 لأن عندنا روج هو 2. إذا 10 فوا 10 على بيسونس 2 تكالا 1000 أوم، أي 1 كيلو أوم. إذا هادي لا ريزيستونس 23. عندنا لا ريزيستونس 24 فيها لي كولور روج، أي حتى هي بنفس الطريقة. عندنا روج الأولى هي 2، روج الثانية هي 2. إذا ملتيبليي 10 على بيسونس 2 هي 2,2 كيلو أوم. عندنا لا ريزيستونس 4 فيها مارون 1 فيها فيغ اللي هي 5 فوا 10 على بيسونس 3 اللي هو الأورانج 15 أوم، أي 15 كيلو أوم. عندنا هاد لا ريزيستونس باقا مزيانة ما هادش. عندنا هادي هنا فيها مارو الار، نشوفو الروبير ديالها. إذا هادو فيهم ان كار، الأخرين ان دومي واط. هادي فيها
فيها المارو اللي هو الان، فيها الفير اللي هو 5 فوا 10 على بيسونس لو جون اللي هو 4. هاد لي كولور ديال لي ريزيستونس يمكن ترجعوا ليهم باش تفهموا مزيان. 15 فوا 10 اذا 15 اذا 150 كيلو، لان كل ريزيستونس سطريه بنفس القيمه ديالها. عندنا هاد الفوتوكوبلور تا هو، هاد الترانزستور باقي مزيان هنايا. اذا لي ريزيستونس غادي نحاولوا نهاكم من الاماكن ديالهم. اذا ها هي واحد لا ريزيستونس سيدات، نشوفوا القيمه ديالها. اول حاجه خصنا نكتبوا الرقم ديالها في الشاسي باش ما اذا الرقم ديالها في الشاسي هو ار 12. اذا القيمه ديالها صغيره، فيها 1 فيها 5 هي روج وفيها 1، اذا فيها 5.1. تاكدوا من القيمه ديالها. اذا 5.1. اذا هادي الار 12 غنشوفو هادو اللي على الموسفيت. شوفوا هاد لي فيديو مزيانين. عندنا هادي في الدخول تا هي الار 1. اذا هادو كاملين هنايا هادو ار 1. فيها بلو، اذا فيها 6 8 و 10 على puissance 4 اي 680 كيلو. اذا عندنا د لا ريزيستونس فاريابل، اذا ار في 1. نشوفوا القيمه ديالها شحال باش نغيروها. لان هي ان بوتونسيوميتر مديو على اساس ان تتنقص منه ديك لو شيت دو طونسيون على حساب 12 فولت 12.5 حتى 13 فولت. اذا هي ار 3 تا هي. اذا ار 2 ار 3 هم مساويين. ار 3 تساوي ار 2، اذا نفس القيمه عندهم. اذا خصني تنغير هاد لي ريزيستونس عاد باش يمكن ليا ناليمونتي هاد البطاقه. يمكننا نتاكدو من الموسفيت ما يعطوناش لا كونتينيتي، غير عمليه تاكد. مع العلم ان كاين هنايا اذا غادي نشوفو غير لا كونتينيتي غادي تكون ما بين، غنشوفو غير في لا سورتي.
لا سورتي ديال الزنات يعطينا اللي كاين في الموسفيت مزيان. دير لحد الساعة الأمور تظهر بأنها مزيانة. غنشوفو هاد لي ريزيستونس ونكملو. نتأكدو من لي ديود بصفة عامة، لا لي ديود زينة ولا لي ديود العاديين. إذا نديرو لاباي خاصو يديرلو غودريسمون. إذا تيخصو يعطينا قيمة فواحد الاتجاه آخر مغاديش يعطينا. إذا تيخصو يعطينا قيمة ديال 500 ما بين 560. إذا هنا باقي مزيان هنايا. شوفو هادو ديال مزيان مزيان. مزيان مزيان. إذا بالنسبة لنا لي ديود كاملين عطاونا قياس عادي. إذا غنشوفو لي ريزيستونس اللي خصنا غادي نغيرهم. على ما أظن أن هاد لاليمونطاسيون المشكل ديالها هو الرطوبة، انها كانت فشي مكان فيه رطوبة كتيرة. إذن بعد الإصلاح ديالها غنقوم بالعزل ديالها بواسطة الفياني إلكتريك. إذن بعد توفر لي ريزيستونس غادي نبدلوهم إن شاء الله. إذا الآن غنركبو لي ريزيستونس في الأماكن ديالهم. نركبو هاد لا ريزيستونس فاريابل تا هي اللي جبنا. إذا غنديرو كل ريزيستونس في المكان ديالها حسب الرقم ديالها في الشاسي والقيمة ديالها، هي المقاومة ديالها لا ريزيستونس. كل مقاومة حطيناها في المكان ديالها نتأكدو منها. إذا قلنا القيمة ديالها 680 كيلو، نديرو لاباري في 2 ميغا. إذا هي هاديك. إذا 600 لأن ما نساوش ديك النسبة ديال 10% بليس موان 10%. شوفو دابا R4. إذا R4 إذا قلنا فيها 2 كيلو فيغيل 2. إذا الR 24 هي اللي فيها 2 كيلو فيغيل 2 كيلو أوم.
3 فيها 1 كيلو اوم. اذا ركبنا ال 1 كيلو، ركبنا 2 كيلو فيغيل 2. اذا بقات عندنا هاد لا ريزيستونس ار 12. جبت 2 ريزيستونس غنديهم اون سيري لان مابقاش نفس القيمه. اذا غنشوف لا ريزيستونس. اذا لي ريزيستونس لي كومبوزون اللي كانوا عندي كلهم ركبتهم. اذا غنقوم بعمليه ليسي. اذا غنحط الزولاتور. اذا المدخل تاعي هو هذا. انا ديما ملي تنشرح تنطلب من اللي تيصوب اي بطاقه كهربائيه انه يقوم بالحمايه الشخصيه ديالو من انتيغيبتور ديفيرونسيال ديال لا سونسيبيليتي ديالو ما بين 10 à 30 ملي امبير باش يتفادى لي شوك الكتريك. والوقت اللي بغى يقوم بعمليه ليسي اي يجرب هذيك البطاقه، البريز اللي غيقوم بعمليه تجريب فيه خصو يكون اون سيري اي على التوالي مع واحد المصباح كهربائي ديال 22 فولت، واللي القيمه ديال البيسونس ديالو القدره ديالو هي 150 واط. اذا على بركه الله. اذا ولو قمنا بعمليه ليسي ما لا لامب ما كايناش، ما شغلاتش، لم تشتغل البطاقه. لذلك غنشوف واش التيار ما ام لا. اذا كما تنعرفوا ان قلنا تيدوز من مرحله التقويم ومن بعد التقويم الفلتراسيون، اي ان تيخصو يوصل لينا 310. هما دايرين هنايا جوج ديال لي كوندونساتور اون سيري مع بعضياتهم. اذا كل وحده غتكون فيها قيمه ديال 150 واط ديال استسمح ديال 150 فولت. اذا غنديو لاباي في الكونتيني في لا طونسيون كونتيني 10 فولت. اذا كما تنشوفوا هنا 154 فولت، غادي تكون هنا حتى هي 154 فولت. اذا هادو جوج ديال لي كوندونساتور اون سيري. الوقت اللي غادي نجمعوهم غيعطيونا 308 فولت. اذا القيمه الصحيحه اللي قلنا ما بين 300 و 320 فولت. اذا القيمه صحيحه. اذا لا طونسيون وصلت لهاد المرحله هادي. المشكل اللي بقى هو هنا. اذا البطاقه لم تشتغل لان ما عطيانيش 12 فولت اللي خصها تعطيني في لا سورتي، لان لا سورتي هي هادي ها هي. اذا باقي عمليه الاصلاح. اذا الان غيرنا المسائل اللي حنا شفناهم كتعرضوا للرطوبه. يمكن يكون شي إليمون اخر باقي مع هاد الرطوبه وما عرفناش. اذا الا تخلق لنا كورسيركوي في الدار شنو غيوقع؟ اذا في اي مرحله هنا تخلق لنا كورسيركوي. مثلا عندنا كورسيركوي هنا كما تلاحظوا لا لومب اشتغلت. اذا هذه هي لا لومب اللي هي اون سيري، اللي هي على التوالي مع هاد البطاقه. اذا باش ما نتعرضش لواحد لاك الكتريك خص تكون عندي واحد المصباح على التوالي مع بطاقه الوقت اللي نقوم بعمليه التشغيل ديالها. اذا الوقت اللي تنحيد البريز ديالي خصني نديشارجي هاد لي كوندونساتور، ولو انهم كاين دي ريزيستونس اللي غادي يديشارجيو، ولكن كما تتشوفوا هذه هي الشحنه اللي كانت فيهم. اذا كاينين دي ريزيستونس اللي غادي يديشارجيو، ولكن خصني نتسنى اسيغتان طون عاد يمكن لهم يكونوا تفارغوا. اذا انا تنفرغهم بسرعه من خلال واحد المصباح ديال 220 فولت. اذا باش يمكن لي نخدم وانا مرتاح.
إذا هنايا كلشي تيبان مزيان، إلا واحد الحاجة هو نشوفو هاد لو ترونسفو، هاد المحول الصغير اللي تيأكتيفي لي كيت ديال اللي تيعطي الإشارة لي موسفيت باش يمكن ليهم يشتغلوا. إذا غنديو لاباغاي في كونتينيتي، نشوفو الدخول ديالو هو هذا. إذا الدخول ديالو مزيان كيعطينا لا كونتينيتي. شوفو لا سورتي الاولى كما تنشوفو هنا، لا سورتي الاولى ما عاطياش، لان هاد لا سورتي هادي تاليمونتي هاد الموسفيت، وهاد لا سورتي غادي تاليمونتي لنا الموسفيت الثاني. اذا الاشكال تيبقى في هاد لي بتي ترونسبو. اذا غنحيدو هاد لو بتي ترونسبو ونشوفو اشنو المشكل اللي فيه. إذا غتكون الرطوبة وصلاتو. إذا هو هذا. إذا تيخصو لي بوبين ديالو دايرين على هاد الشاكلة، هاد لو ترونسبو. هادي هي البوبينة الأولى. إذا تيخصو ياليمونتي وحدة في واحد الوقت وياليمونتي الثانية في الوقت الآخر. إذا هذا هو الرسم ديالو. إذا تيخصو يعطينا لا كونتينيتي ما بين هنا لهنا، ويعطينا لا كونتينيتي ما بين هنا وهنا وهنا وهنا، وما يعبرش مع بعضياتهم، هادي لي بوبين بعضياتهم. إذا لا كونتينيتي الأولى هنا عاطيانا، إذا هنا أوكي. الثانية ما عطاتش، والثالثة ما عطاتش. إذا الإشكال هنا في لابوبيناج ديالو. إذا هاد لي فيل غيكونو تقطعو هنايا. إذا غادي نشوف ان ترونسبو آخر، نحيدو من دوط بلاك عندي هنايا. إذا أنا عندي واحد آخر من بطاقة أخرى نفس. إذا غنشوفو، إذا لابوبين الأولى مزيانة، إذا هاد لا سورتي مزيانة، هاد لا سورتي مزيانة. إذا غنقومو نركبوه في المكان ديالو. إذا نتمنى نكون هو الوحيد اللي باقي. نقومو بعملية ليسي. بسم الله. إذا الفوايو اشتغلت. غنشوف واش عندنا 12 فولت. إذا عندنا 12 فولت. غنشوفو البوتونسيوميتر اللي ركبناه واش مزيان. إذا كما تنشوفوها تيزيد هداك لا شيت دو طونسيون. إذا 12.9 و تيرجع حتى ل 11. إذا مزيان. حنا غنخليوه في 12. سي بون، نخليوه في 12. إذا بقات عندنا الكوندونساتور غير حسب الحالة اللي شفنا. إذا غنجربو فيه واحد لا لومب ديال 12 فولت. باش نشوفو اون شارج واش مزيان. 12 فولت 50 واط. إذا مزيان كما تنشوفو. عطينا لاليمونطاسيون لا طونسيون. إذا غنحيدو بريز. نركبو لا لومب ديالنا ديال 220 باش نشوفو لي كوندونساتور واش باقي فيهم لا شارج ولا ديشارجاو. إذا ما بقاش فيهم.
لان دابا لا سورتي خدامه. اذا كما قلنا غادي نبدلو هاد الكوندونساتور. اذا غنحيدوها من البطاقه الاخرى بسرعه باش اذا كما تنشوفوا النيت حتى هي وصلها الميديتي. اذا كان احسن انها تغير.